أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقدرنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة فهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطه وينشر رحمته، وهو الولي الحميد. يا ولي يا حميد، يا ولي يا حميد، يا ولي يا حميد. اللهم اسقنا الغيث سقيا رحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم انصرنا نصرا عزيزا وافتح لنا فتحا قريبا. اللهم اجعل لنا من لدنك وليا، اجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا، واكتب الشهادة والسلام والعافية والنصرة علينا وعلى الحجاج والزوار والوفاة والمجاهدين والمقيمين والمكافرين في برك وبحرك وجوك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. آمين آمين آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.